حسن يا حسن. ليه ليه ليس هناك مقارنة. فنياً كان شيء جماهيرياً فنياً خاصة على الفنيات المواهب اللي كانت في قروان يعني مواهب يحصدوها كل الأندية في تونس يعني تبارك الله على القيروان إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله القيروان معناها تنهض بنفسها وكذا ومباراة اليوم أثبتوها مباراة الفرص الضائعة من تعرف نادي حاملين فرص معناها مش فرص كبيرة وكبيرة جدا يعني فرص للتهديف مش ولا معناها واللي واحد واحد في الأخر ونلعبوا بعشرة حتى بعشرة جيت لزوكازيون حاملين ولكن أتمنى كما تو دخلت في السير قلت لهم يعطيكم الصحة أنا زايد زايد معناها زايد باش تقول لهم علاش وكيفاش يعطيهم الصحة مرة جاية الإنسان ياخذ ثقة في نفسه وقت اللي الإنسان يتربى في الكور والشرقة فيرقد ومرك ما يعطيش فرص مثلا هكا وان بوان بطبيعتها هي ما تخدمناش حمام لمف معناتها كانت اخطر منا الحقيقه سورتو ديزاميتون احنا ما عرفناش نتعاملوا مع مجريات المباراه سورتو معناتها اللاعبيه صار ان فليشيسمون اش نقول لك الظروف الكل معناتها ضدنا حتى الببليك نتاعنا اللي مفروض معناتها يقف معنا اليوم تحس كانك تلعب معناتها الاكستيريور وما نقولش الكل فما محبين بارك الله فيهم انا اللي علي قاعد نعمل فيه انا حبوني ننسحب انا ننسحب معناتها شنو هي وبعد انتم مسلمين فيها الجمعيه اصلا مش حكايه ممرن ولا شيء الجمعيه معناتها متروك لازم الناس كل معناتها تجي وتاخف حملم في جيتون دي بلاسمون ان شاء الله جايين مع الناس وجايين مسؤولين وجايين معناتها ناويين يعملوا حاجه احنا للاسف رئيس يهز في راسه ينفض وحده ونحن كاطار فني ظروفنا معناتها مش هي الحقيقه هذاك هو سويت معناتها على الظروف هذه تلقى الريزلتا كما هكا وتلقى الروندمون معناتها اللي ما يفرحش برشا ضيعنا برشا اهداف سجلنا كان هدف ما ندويش عليها مازال عام تويت مازال ما تلعب حتى شيء اليوم كان حاممنا الفريق ماناش باش تصعد مازال وكان خسرنا ماناش باش نقعدو نلعبوش معناتها مباراة السادسة في الدوري نعرف عندنا فريق اليوم جاهز ممتاز مالجري قاعدين نخدمو عن جوهرات شباب عن البنك نتاعنا اللي هو الدار فيزيكمون نبداو بشوية بشوية نحكو علينا كان نزيدو نخدم أنا هذيك هي طبيعة طبعا علاش علاش خايف نروح بنقطة ولا صفر نقطة هي بعيدة نلعب على جينا لا نمش نلعب على ثلاثة نقاط مع كامل احتراماتي جمعيتي تسمش ضيعنا كم هدف في كل مباراة أما قبل مستنسين سجلوا ثلاثة اليوم ما سجلناش سجلنا كان هدف على كل حال علينا كان زادوا نخدموا على ربحنا والعام مازال برشا الحياة فهم الحياة فهم زهرة الحياة